السلام عليكم ورحمة الله إخواني المتابعين، أهلا بكم في فيديو جديد إن شاء الله. بالنسبة للإخوان اللي يلاه مبتدئين وبغاو يجيبوا الزواق متقون، خصوصا الزواق الخفيف بحال التاج. دابا هذه بالتاج، هذه الدورة الأولى كنديرها. عملت هذا النص الأول هكا كيف كتشوفوا، وصلت هنايا للدورة من التحت ديال الطوق، وبغيت الزواقات يجوني مقابلين، يعني يجوني مقابلين داكشي متقون spécial. كنشد كنلاقي هذا النص ديال هاد الطوق هكا النص مع الاخر اللي ما مخدومشي، ساهله بهاد الطريقة هذه. في الوسط بحال هاد الشكل، في الوسط كنجيب صابونه بحال دابا هاد الصابونه هذه ديال ديتول، ها هي ديتول، كنطراسي بها بحال هكا، كنطراسي البلايص اللي عندكم فيهم ديك الضبليه باش كتجيني باينة، يعني كيجي داكشي يا سلام. هذه بالنسبة للاخوان المبتدئين كيكون عندهم صعوبة باش يقدر كيبدا الزواقه في جهة ويساليها في جهة اخرى، عاوتاني مفاوته عن اختها بزاف. هاد الطريقة هذه عاد توليو ديروها، وان شاء الله مع المدة ديال الخدمة عاد توليو تجيبوا الزواق مقادد بلا صابونه لا حتى حاجة. هذه دابا كنديرها انا عا باش كنعطي الشرح لبعض الاخوان بحال هكا. صافي هانتوما باش كتجيكم الزواقه مقابله 100%. وانا غادي نخدم قدامكم، ما غاديش نقطع هذا الفيديو، غادي نخدم قدامكم كيف قلت لكم، ما غاديش نقطعو في المونتاج، غادي نقصلو غير شوية من الصوت وصافي باش ما يبقاش الصداع ديال الماكينة، وغادي نوريكم الفيديو كيف ما هو، كيف الخدمة، يعني ما غاديش نقطع منه حتى شي ثانية هذا الفيديو هذا ان شاء الله. احنا كملنا الدورة الثانية هي غنمشيو فيها direct، هذه ما غاديش نبقاو مع فيها ما الطراسيه هذه، صافي شد خدم direct. في الدورة دور الخدمة ديالك كما درتي في الجهة الاخرى دير في الجهة الاخرى. انا درت 3 دوبليات من لهيه، غندير 3 دوبليات من هنا عادي، وغنمشي ما نشوف حتى حاجة، غيجي ان شاء الله داكشي هو. حنا سالينا الطوق ديالنا. غادي نشوفوا دابا النتيجة هي هذه. هانتوما النتيجة كيف جات. كيف كتشوفوا الزواقات كاملين متقابلين، ما كاينش تفاوت بيناتهم. بهذه الطريقة هذه بالنسبة للاخوة المبتدئين غتجيكم ان شاء الله مزيانه مخيرة. دائما الزواقات غيجيوكم معبورين مزيان، ما يكونش عندكم مشكل. كنتمنى ان شاء الله هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم. الى عجبكم واحد اللايك للفيديو ومتابعة للصفحه او اشتراك في قناة اليوتيوب. تحياتي لكم، الله يسر للجميع اخوتي. السلام عليكم. اذا اخواني هذه هي النتيجة اللي كتشوفوا معنا في هذه الزواقات اليوم. هذه هي النتيجة النهائية. هكا جانا الطوق. كنتمنى هادشي ينال الاعجاب ديالكم. ديروا واحد المتابعة للصفحه واعجاب للفيديو وشاركوه مع اصحابكم باش يحقق ان شاء الله اكبر عدد ديال المشاهدات وتوصل الفكرة لكل واحد محتاج ليها. هذه الصورة قريبة اللي بغى ياخذ فكرة مزيانة عن قرب.